ابو عدنان، شنو هذا الوحش اليوم الجالنجر؟ غوالي، تحياتي لكم من مكتب التجهيزات الايمان لتجهيز سيارات الاعراس وتجهيزات سيارات الاعراس في ادارة ابو عدنان المصلاوي. حسب طلب الزبون، راد جالنجر وراد هاي زين، وهذا الفصال كملنا له مثل ما راد سوينا واحلى سويت. صور لي هي هاي السياره، توفر يمي حاليا هاي السيارة اللي للاجره. لا تحيد، لا تدوخ، عند ابو عدنان كل شيء موجود. عنواننا الموصل الايمن، تقاطع الرساله. ابو عدنان، انت يوميا جايب لنا شيء وحش، يعني ترى ما يصير هيك، ارحم شوي لا العالم. تحير، لا تدوخ، عند ابو عدنان كل شيء موجود: سيارة العوائل، سيارة الشباب، سيارة التصوير، سيارات الاعراس، العروس العرس فقط، يريدون جالنجر، يريدون تشارجر، اوباما، تكسارا، سورنتو، كل شيء موجود يمنا. يعني مخلص الحكي، انت عندك معارض. كل شيء موجود، لا تحير، لا تدوخ، عند ابو عدنان كل شيء موجود. تقدر تتواصل معي وتحجز او تستفسر. زين، هذا المعرض مالك مال السيارات ما يخلص، ما له نهايه؟ ابد ما يخلص، عند ابو عدنان كل شيء موجود، لا تحير، لا تدوخ. تحياتي لكم غوالي، bye bye.